Here we go. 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 الله يلعن ام على here we go. اذا هيك here we go، الله يلعن ام على here we go. انا يلي حقوه بالاخر. شو هو هيدا تشيلسي يا رجل؟ يا نهار ابيض، يا نهار ابيض على التنفس الصناعي. شو هيدا اللعيبه اللي جايبينهم؟ 80 لاعب بالفريق، 7 حراس، وفوق كل هيدا جايبين حارس جديد. 7 حراس وجايبين حارس جديد. شو في يا اخي؟ يا اخي فهمنا شو بدك بتشيلسي يا رجل؟ انت شو مصيرك؟ انت شو هدفك؟ يا اقسم بالله انا معلم، والله العظيم العن ام اوكرانيا على روسيا يا معلم. الحرب اللي صارت لما ابرافيتش. انت مين يا رجل؟ انت جاسوس دمس جاي على تشيلسي لحتى تدمره؟ جايب لي لعيبه من امريكا ومن برازيل، من الكوبا مدري شو، مش معروفين، وهي دفع عليها 50 مليون. روح انا قبل اوزمان. الله يخرب بيت ام الاداره.